أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما فألهمها فجورها وتقواها. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها. والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها. فألهمها فجورها وتقواها. كذبت ثمود بطغواها. إذ انبعث أشقاها. فألهمها فجورها وتقواها. كذبت ثمود بطغواها. إذ انبعث أشقاها. فقال لهم رسول الله
فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها.